باش تكون عندكم mandat من اوريفلام. السر كاين في انكم تعرضوا الفرصة على ناس اخرين وتسجلوهم معكم، سواء كانوا عائلة او اصدقاء او من نفس المدينة فين ساكنين او من اي بلاصة في المغرب، وحتى في بعض الدول خارج المغرب. هاد الناس اللي غادي تسجلوهم حتى هما بدورهم غادي يسجلوا معاهم ناس اخرين. هاد الناس كلهم كيكونوا مجموعة، كلما كبرت كتكبر معاها ال mandat. باش تفهموا هادشي مزيان خليونا نديروا امثلة. المجموعة ديالك فيها 6 الناس، يعني انت ولا انت زائد 5 ديال الناس سجلتيهم انت، ou bien سجلوهم الناس اللي مسجلين معاكم. الى كل واحد دوز على الاقل 100 نقطة كتكوني وصلت للمستوى ديال 6%، يعني كيكون عندك واحد الربح او la remise اللي كيبدا من 150 درهم. المجموعة ديالك وصلت ل 12 واحد، غادي تكوني وصلتي للمستوى ديال 9%.